موظفو غزة زحفوا إلى أرض السرايا صباح اليوم لاستكمال مشوارهم الاعتصامي مطالبين بحقوقهم التي سلبها رئيس حكومة الوفاق رامي الحمد الله. فالحشود الكبيرة التي توافدت بالآلاف ناشدت كافة الجهات بإيجاد المزيد من الحلول لمعالجة هذه المجزرة. بطبيعة الحال هذا هو كان الرد، خروج الجماهير من كل قطاع غزة لتطالب برحيل رئيس الوزراء رامي الحمد الله، لأنه لم يكن مؤتمن على أبناء السلطة الوطنية الفلسطينية. غزة اليوم تقول كلمتها لكافة المؤتمرين عليها بأننا استمرار هذا السطو على رواتب الموظفين واستمرار هذا القدم لرواتب الموظفين لن يركع غزة. غزة التي وقفت تجاه كل الحروب التي شنت ضدها تقول اليوم كلمتها لكل هؤلاء المتآمرين. قضيتي قضية المئات اللي أجوا من أنحاء قطاع غزة اللي أصبح عبء على القيادة الفلسطينية وعلى صناع القرار الفلسطيني. لا، القرار الفلسطيني اللي دفعنا دم ثمن الحفاظ على القرار الفلسطيني أصبح مرهون بالأجندات الخارجية، أصبح مرهون بالاتحاد الأوروبي. طالبت الجماهير المتوافدة الرئيس محمود عباس بالرجوع عن هذا القرار الجائف، مستائين من هذا القرار التي يعتبر سياسة فصل عنصري بين غزة والضفة. نحن في حركة فتح في إقليم شمال غزة ندين هذه المجزرة في حق موظفينا، ونقول رئيس الوزراء رامي الحمد الله أنه لازم تعدل عن قرارك، لأنه هذا قرار جاحف بحق كل موظفين غزة. خروج الموظفين اليوم وتجمعهم في ساحة السرايا سابقا لإيصال رسالة لحكومة الحمد الله وللقيادة الفلسطينية في رام الله أنه ما يحدث هو فعلا مجزرة بكل ما تحمله الكلمة من معنى اتجاه موظفينا وقوت أبنائنا. الاستقطاع اللي تم في هذه المرحلة لم يكن هو الاستقطاع الأول، سبقوا قبل هيك أنه إيقاف العلاوات الإشرافية، إيقاف علاوات القيادة، الترقيات والدرجات الوظيفية لموظفين قطاع غزة. خروج الآلاف من معتصمي غزة بدأت احتجاجا على قرارات الرئيس عباس بارتكاب مجزرة الرواتب، واصفين إياها بالجريمة النكرة اتجاه أبناء الشعب الفلسطيني. أنا جاية هنا لأقول لأبو مازن لا للعنصرية ولا للانقسام. أبو مازن المفروض إنه يرجع حقوق أطفال فلسطين، أنا بدي أقول لأبو مازن ليش هو ما يعني في إيش رام الله أحسن منا ما خصم من رواتبهم. هذه المجزرة التي اقترفت على ايدي محمود عباس ورامي الحمد الله لهي جريمه تضاف الى سلسله الجرائم المستمره التي يرتكبها محمود عباس وقياده سلطه المقاطعه التي تحارب غزه. خرجت غزة من صمتها لتعبر عن مدى استيائها، فالقضية ليست قضية راتب وإنما حقوق ومطالب يطالب بها المواطن والأسير والطفل والفقير. نورة بورية لزون بريس، غزة، فلسطين.